بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله. السلام عليكم ورحمة الله. أهلا بكم أحبتي في قناة خديجة للخياطة. برحب بكم. النهاردة معانا الفستان الأدوار الرائع دوا، في ناس كتير طلبته مني. هوريك ازاي تعمليه لأي مقاس. فستان بثلاث أدوار ومع الكم أستك ومتركب له سوستة من الظهر، وهنشوف ازاي بيتعمل. بعوز قد ايه من القماش؟ الفستان ده بيعوز من 3 وربع ل3 ونص من القماش. اسم القماشة دي ايه؟ اسمها رويال. بتدي نتيجة حلوة جدا، وبينفع في قماشات كتير زي السوفت، زي السي واي، زي الكريبات. اول حاجة همسك القماشة بتاعتي وهفردها. انا معايا 3.5 متر من القماش. هطلع اول حاجة الصدر، وبعد كده هوريك ازاي تعملي الكرانيش بتاعتك. حط البورسل على البورسل. اول حاجة هتحط البورسل على البورسل بالشكل ده كده، وبعدين اطبق القماشة بتاعتي على 4 عشان اطلع الصدر بتاع الفستان بتاعي. حط المقفول على المفتوح اهو، المقفول هحطه على المفتوح، وهرحل في المفتوح حوالي 3 سنتي عشان هركب سوستة. شيل البورسل هنا كده، تمام. وابتدي ان انا هم 4 طبقات، 2 مقفولين و2 مفتوحين. الامام هيكون على المسدود والظهر هيكون على المفتوح، وفي 3 سنتي هنا كده للسوستة. هبتدي اول حاجة من الناحية المسدودة، اخش 8 وانزل 2 سنتي عشان اعمل رقبة الظهر. هنزل لرقبة الامام 8 سنتي واخدها على الكتف. بعد كده من الناحية المسدودة برضو هخش نص عرض الكتاف. قيسي عرض الكتاف بتاعتك وخشي بنصهم، الكلام ده لأي مقاس. بعد ما خلط هنزل بالخط بتاع نص عرض الكتاف ده شوية كده، هو حلوين. هاجي بقى الخط دوا انزل 3 سنتي من الكتف، وبعدين اوصلهم بالرقبة، هيديني الكتف بتاعي من غير ما اقيس كتف، من غير اي حاجة. بعد كده هنزل طول الصدر. بجيبه منين طول الصدر؟ بس هنا انا نزلت طول الوسط على طول، انا هعمل وسط عالي فنزلت طول الوسط، ونسيت يعني ونزلت طول الوسط على طول. بعد كده هرجع انزل طول الصدر. بجيبه منين طول الصدر؟ بجيبه من طول الوسط على 2 زائد 3 اساسي لأي مقاس. خشي على خط الصدر ايه، خشي على خط الصدر ربع دوران الصدر صافي زائد 2 بروح، اعملي حردة الباط. خشي على خط الوسط ايه، خشي على خط الوسط ربع دوران الوسط صافي زائد 2 بروح، تمام. انزلي تحت الوسط ب2 سنتي وخديهم على ما فيش على الجنب علشان يظبط لك الفستان، لان ده فستان بوسط، ما يجيش شالح معاكي على ورا. انا عامله وسط عالي، فانا واخده تحت الصدر بحوالي 7 سنتي ولا حاجه. هقص الصدر الوسط على طول، هقص الرقبه على طول، هقص الكتف على طول، هقص الباط على طول. في الجنب هسيب من 2 ل3 سنتي زياده خياطه وقص. هبتدي بقى افك الامام من الخلف. همسك الامام على المسدود زي ما انتوا شايفينه. هبتدي ان انا احرد رقبة الامام، وبعدين احرد الباط حوالي 1.5 سنتي علشان راحة الكم. الكلام ده بشتغله في الامام بس. كده الامام تمام، الامام على المسدود اهو. هاجي بقى اعمل الظهر. ال2 سنتي اللي اخدتهم على ما فيش هحذفهم من وسط الظهر، علشان ال2 سنتي دول بيبقوا في الامام بس. ما نساش ابدا اعمل الكلام ده. الظهر هيكون على المفتوح بالشكل ده كده، وهنركب فيه سوستة. هاجي بقى اقص الكرانيش بتاعه الفستان بتاعتي. بجيب طول الكرانيش ازاي؟ ان انا بمسك الفستان كله، احذف منه طول الصدر هيديني طول الجيبة. همسك الجيبة دي اقسمها على 3، تمام. وبعدين كل كورنيشة بس بزود لها 1 سنتي فوق و1 سنتي تحت للتركيب. انا هنا حطيت البورسل على البورسل، وابتدي اخد 66 سنتي. يبقى انا هاخد طول 66 سنتي بالشكل ده كده، وبعدين اروح
معلمة موصلة علاماتي بالمسطرة. بعدين اقص 66 سنتي دول من القماشة بتاعتي. 66 سنتي دول هعملهم اطبقهم على 4 بالشكل ده كده، هيدوني كورنيشتين، كل كورنيشة 33 طول في عرض 150 سنتي. دول اول كورنيشتين اهم، كورنيشة الامام وكورنيشة للخلف. بس هعمل ايه؟ انا مش هاخد ال150 سنتي كلها، لا، دي عرضة قماش 150 في طول 33، دي 33 في عرض 150. لا، انا مش هاخد بقى 150، هاخد 85 سنتي بس من العرض، واروح شايلة الباقي. يبقى دي مثلا كورنيشة الامام 33 في 85. هاجي بقى اقص عليها اختها، لازم تبقى قدها بالظبط، فبثبتهم على بعض كده اهو، وبقى ايه، وباخد نفس الكورنيشة دي تبقى زي اختها بالظبط، واحدة الامام واحدة الخلف، 33 في 85. وممكن اول كورنيشة تعمليها عرضة قماش واحدة وتقسميها بالنص. هاجي بقى اعمل تاني كورنيشة، نفس اللي عملته في اول كورنيشة، هاخد 66 سنتي واقص نفس الخطوة بالظبط اللي عملتها من شوية. تمام، هقطبقها على 4 واروح شقاها من النص. هشقها بالنص بالشكل ده كده، هتديني كورنيشتين، كورنيشة للأمام وكورنيشة للخلف. دي الكورنيشة رقم 2 أو الطبقة رقم 2، 33 برضو في 150. هشوف هعمل ايه دلوقتي. هاخد منها 115 سنتي تقريبا، واشيل الباقي مش عاوزاه. يبقى تاني كورنيشة عرضها 115، يعني تقريبا كل كورنيشة بتزيد عن اللي تحتها بحوالي 30 سنتي. دي 115 في 33، اختها برضو لازم تكون برضو 115 في 33. حطهم على بعض كده اهو، واظبطهم مع بعض، واحدة للظهر وواحدة للأمام. دي كورنيشة رقم 2. طبعا انت هتزودي يعني على حسب طول الجيبة بتاعتك، يعني هتزودي مثلا، هيزيد معاكي الموضوع 3 سنتي في الكورنيشة، يعني انت بقى طبعا ظبطي الدنيا بتاعتك. تالت كورنيشة هعمل نفس الكلام، هاخد 66 سنتي، بعدين افصل، طبقها على 4 وشقها بالنص. اجي بقى افرد الكورنيشة بتاعتي. دي هاخد منها قد ايه؟ دي هاخد منها حوالي 145 سنتي كده، ولا تقريبا يعني 145 سنتي، واشيل الباقي مش عاوزاه. يبقى تالت كورنيشة هتبقى 33 في 145 تقريبا، برضو زادت عن اللي تحتها بحوالي 30 سنتي. واروح شايلة الكلام ده. عايزة بقص الكم، هجيب حتة كده على 4، وهاخد 67 سنتي طول، لان هركب استك بزيادة الخياطة بتانية الاستك بالكلام ده كله، واروح قصة الحتة اللي على 4 دي قد ايه؟ نص الحتة التخينة من الدراع زائد 5 سنتي، بروح بزيادة خياطة. هبتدي من الناحية المسدودة، اخش 3 سنتي، انزل راس كم 17 سنتي، وصلي راس الكم بنقطة 3 سنتي بخط مايل. قيس الخط المايل دوا في النص بالظبط، اطلعي 2 سنتي، اعملي كيرف عالي وكيرف نازل، وهسيبلك طريقة عمل الكم في صندوق الوصف. هقص راس الكم على طول، على منتصف الكم. الاسورة هسيبها زي ما هي علشان انا هركب فيها استك. افتح الكم بتاعي
واحرد جنب من الكم سنتي علشان يبقى امام الكم، وبعدين اديله فورد. طبعا لما تكون القماشة وشها شبه ظهرها طول ما انتي شغالة علمي. اول حاجة هعمل ايه، همسك الظهر بتاع الفستان، حطيت لزقت فازلين 4 سنتي كده ولا حاجة، لان القماشة خفيفة. عشان هركب السوستة لازم الزق فازلين. لزقت فازلين، وبعد كده هقفل الظهر عادي جدا مقدار 3 سنتي، وبعدين افتح خياطتي اهو. فتحت خياطتي بالشكل ده كده، وفتحت خياطات الظهر بالشكل ده كده، وهركب سوستة عادية جدا بطريقة هسيبلك طريقتها في صندوق الوصف. ركبي السوستة بالشكل ده كده، هنركبها بطريقة مخفية وهي سوستة عادية اهو، مش باينة خالص. هاجي افتح السوستة بتاعتي بالشكل ده كده، اتركبت تمام، الدنيا عندي تمام. هعمل ايه بقى، همسك الكرانيش بتاعتي وهكشكشهم. انا طبعا ظبطتهم بره التصوير. اول كورنيشة لازم تبقى قد وسط القطعة اللي قدامي دي كده، دي اول كورنيشة. تاني كورنيشة لازم اما اكشكشها تجيب الديل بتاع الكورنيشة رقم 1. يعني انا بقى اكشكش اعلى الكورنيشة مش اسفلها. تالت كورنيشة لازم تبقى قد الكورنيشة التانية. هروح اركبهم وهوريكم شكلهم. ادي ركبتهم وش في وش، وركبي ورجعي ركبي الوش في الكورنيشة اللي بعدها. الامام هيتركب بنفس الطريقة. حطي الكتف في الكتف، روحي قفلي الكتاف. بعد ما قفلنا الكتاف هتبقى الدنيا كده. هروح جايبة الكمام بتاعتي، الاكمام، احط كم يمين وكم شمال، واروح اركب على المفتوح. هسيبلك طريقة تركيب الكم على المفتوح في صندوق الوصف ماشي. بس في نفس الوقت بعمل مجرى وادكك فيها استك، وهسيبلك طريقة تركيب الاستك في اسورة الكم اهو. ركبنا عملنا استكنا. هنعمل ايه، حطي الوش في الوش وروحي مقفلة الكم مع الجنب مرة واحدة. بستاهل سهل جدا، هو الشغل كله في كشكشة الكرانيش وتركيبها. وطبعا حساب عدد حساب الكرانيش. قفلنا الجناب اهو. فاضل لي بقى ان انا اشطب الرقبة بالبيه. اروح اعمل شريط من البيه، وهسيبلك طريقة عمل البيه في صندوق الوصف، واروح مشطبة بيه الرقبة. وممكن تعملي بقى اي تشطيب رقبة انتي حباه. ده بيكون الشكل النهائي للفستان بتاعي، رائع جدا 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 في اللون الابيض، تحفة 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 بجد. والقماشة برضو حلوة جدا في الموديل دوت. تنيت الديل، ظبطت الدنيا. لو عجبكم الفيديو بتاعنا ياريت تدوسوا لايك وتشتركوا معنا في القناة عشان يوصلكم كل جديد، وجزاكم الله خيرا.